السلام الله عليكم حبيباتي، ان شاء الله تكونوا كامل بخير. اليوم جيت نوري لكم واش كنشرب من الدواء. نتوما قلتوا لي واش كتشربي، هاني جبت لكم هادو كاشيات نشربوهم كل يوم حبه. نولفادكس هاهم كل paquet فيه 3 بايط هكذا، كل وحده فيها 10. كل يوم نشربو حبه، نحددو وقت، مثلا كي نشربو على 8 كل يوم لازم نشربو على 8. وهذه الابر نضربو من 21 يوم، تضرب تحت الجلد في البطن. وهذه هي صح راسها وشحال كبير يقتل. زولادكس هاهي. مثلا عطونا 3 باكيات في 3 شهور، وهذاك ثاني الكاشيات 3 باكيات في 3 شهور. درك تسمى ال contrôle تاعي تاع 3 شهور. هادو هما الاباري تنضربو تحت الجلد، والحمد لله لحد الان نقولوا الحمد لله لاباس. دعيوا لي برك بالشفاء حبيباتي، ربي يشفي كل مريض. وهو مرض العبد لازم يتحمله، ابتلاء من عند ربي سبحانه. الحمد لله مع شوية محافظة على الصحة تاع العبد، شوية لازم العبد ياكل شوية خضرة، يبعد على السكر، يبعد على القلقه. هذا مكان، هذا هما الدواء تاعي اللي كنشربو في 3 شهور. درك ال contrôle تاعي تاع 3 شهور والحمد لله. كما يقولوا دعوة 40 واحد مستجابة. دعيوا لي بنات، وربي يشفينا ويشفي كل مريض ويعطينا الصحة. هذا ما نطلبو، العبد يدير اللي عليه والباقي على ربي. خليكم في امان الله في فيديو اخر باذن الله. سلام. دعواتكم ومتابعة، جزاكم الله خيرا. like بيطلعوا لي فيديو.